عرف روحك للعباد اللي ما يعرفوكش. فرانكو AKA boy، حي الرفاهة، 35 سنة. قداش عندك بعيد على تونس وعلاش؟ 6 سنين ما رجعتش لتونس. سبب 3 سنين الاولانيين كورونا، vaccin، ما تنجمش تدخل لتونس، ومن بعد وليت بخير حتى باش نهبط للبلاد. فرانكو créateur de contenu ولا influenceur؟ influenceur نستبعدها على الاخر، créateur بين البينين. وقتاش بديت وباش بديت في ال création de contenu؟ 2021، 2020 مع الكورونا. 2020 اول حاجة بديت نعمل في فيديوهات على الانستغرام بالفلتر متاع سناب شات والصوت بالهيليوم، انتقاد لك جماعة الانستغرام، ومن بعد وليت يوتيوب. كيفاش بديت ال réaction في ال musique؟ réactionات بديت 2017، صورت ثلاثة فيديوهات ومن بعد قصيت، و période الكورونا مع الانستغرام قلت علاش ليه نرجع لليوتيوب نهبط réactionات. هذيك كانت اول فكرة معناها. اول titre rap réactيت عليه؟ والله ما نتذكرش اول titre rap شنو، بحكم الفيديوهات اللي كانوا موجودين في ال chaîne الكبيرة الكل تفسخوا، ما نتذكرش شكون اول واحد réactيت عليه. شنو هي les critères اللي تختار بيه الموسيقى اللي تréacti عليها؟ bon، ما فماش معناها حاجة معينة. فما track مثلا في ال tendance ولا حاجة عرضتني في l'accueil، direct نحط و réacti. جاوك تليفونات قالوا لك علاش ما تréactiش علينا؟ فما يجي، فما اللي يجيك مثلا باستحباب يحكي لك حكاية متاع وين ال réaction، راني نستنى باش نشوف ال réaction. فما اللي يقول لك réacti عليا، اكيد تلقاه انسان معناها مازال مش معروف، ça dépend. كيفاش تتعامل معاهم؟ عادي، من الاول كانت عادية الحكايه، réacti normal، ما كانتش عندي حتى مشكل. كانت عندكم communauté متاع جماعة réaction ولا كان كل واحد وحده؟ والله من الاول، اول ما بديت انا ووليت فما شعبية وال chaîne بدات تكبر، ما فما حتى واحد. كان فما واحد تونسي نتذكره اسمه MC شعر، ما كانش فما contact بيناتي انا وياه. وكان فما واحد اخر زاد مصري نتذكره كان réacti على كلاي، وظهر لي مرة كلاي عمل له shout out. sinon ما كانتش فما communauté نتاع عباد تréacti. شنو رايك في الراب التونسي اليوم؟ الراب التونسي اليوم تعيس على الاخر، ما فماش انتاجات. en plus عندنا زوز من اكبر ال rappeurات ربي يخلصوا حالهم، ما همش موجودين، غايبين. فما artisteوات قاعدين يخدموا على رواحهم اكيد، معناها قاعدين يهبطوا في موزيكتهم، عباد معناها من الدرجة الاولى. لكن كان باش نحكيو على rap génération جديدة قاعدة تطلع، نشوفوا معناها في عباد صغار قاعدين يهبطوا في موزيكا، قاعدين يحاولوا، ما همش لاقيين اكيد معناها support من عند artisteوات ولا rappeurات. لكن تنجم تقول ال période هذيا موزيكا ما هيش موجودة في تونس. شنو هي الحاجة اللي خلت الراب التونسي لتو ما وصل لل international؟ والله جات période احنا قعدنا نعاودوا في بعضنا برشا. فما برشا موزيكا قاعدة تتعاود، اللي هي لغة ال gang gang والإجرام والحرابش والمخدرات والفازات هذوكم الكل، هي الحاجة اللي خلت الموزيكا ما تقدمش. على خاطر توا مثلا كي تخزر المروك موزيكتهم ماهيش على الغبرة والفازات هذوكم الكل، العباد قاعدة تصنع في موزيكا artistique. كما تشوف مثلا track نتاع شو اسمه دراغانوف، عنده توا ظهر لي 12 يوم ولا 13 يوم عمل 20 مليون. موزيكا ما عنده حتى barre على المخدرات، ما هوش يحكي على الإجرام، معناها هذيك هي الحاجة اللي طالبتها العباد. تشوف ناقصين في l'image في تونس؟ بالنسبة ل l'image في تونس ناقصة برشا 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 برشا. وكي تحكي مع أي rappeur ولا تحكي مع bon، فما artisteوات عندهم راهو image مزيانة على الاخر ويعملوا في كليبات مزيانة على الاخر، اما فما خلينا نقولوا ال majorité يحك راسه ويجيب ولاد حومته ويحط كرسي قدام دارهم، مراول منحية، عباد ضاربة يديها، وشام عصي سكاكن. هذيك ماهيش image، هذيك تحب ولا تكره ماهيش image. حتى كي تمشي مثلا لل US، صحيح تلقى عباد منحين مراولهم، ما تلقى واحد مثلا بدن منحي مريولو، مش تلقى واحد مثلا ما نعرفش انا يوزن 45 كيلو ومنحي مريولو والوشم نتاعو même pas معناها. مزيان. تعبة l'image في تونس. شنو رايك في اللي صاير بين بوسعادة وعمر لايا؟ والله كان باش نحكيو على ال scène musicale، بوسعادة يرياكتي، يعني عنده يد في ال scène نتاعنا. لايا rappeur، اللي صار عيب بيناتهم. normalement الحكاية كانت تتفض معناها بتليفون، كانت تتفض بقهوه، يحكي وشنيا المشكل. après tout معناها لا هذاك ضرب هذاك، ولا هذاك سرق هذاك، ولا هذاك مثلا فك رزق هذاك. مشاكل عادية، معناها مشاكل متاع بيران ولا موزيكا، فهمتني؟ اما اللي صار الحقيقة متاع ربي عيب وكهو، ما يجيش. ان شاء الله ما تتعاودش وكهو، ان شاء الله ما نراوش حاجة كيما هكايا مع artiste وات اخرين. برشا عباد يقولوا اللي يعملوا في ال réaction هما اللي هلكوا الراب التونسي، كيفاش تجاوبهم؟ والله يا نعطيك انا من الاخر، عندي توا ظهر لي يجي 7 شهور، ممكن 8 شهور من اللي بطلت ال réaction ات. هاو ما تبدل شيء، بالعكس، معناها الموزيكا ناقصه marketing. ال réaction راهي marketing للموزيكا، معناها تحب ولا تكره، اليوم rappeur ولا artiste كي هبط لك track يستنى السيد اللي باش يعمل réaction باش يرياكتي له، على خاطر هو السيد اللي يعمل في réaction عنده ال public نتاعو اللي يتبع فيه، ما يسمع الاغنية هذيك الا ما يتفرج في ال réaction. وال réaction راهو فيها روح، معناها كي تتفرج راهو سيد يحببك في الموزيكا ولا يبدا يحكي لك على الموزيكا ولا فما حاجة هكايا. من الاخر فيديو ترفيه، ال réaction راهو فيديو ترفيه. فما عباد يحسبوا فيها نتاع انت normalement تعلمنا الراب ولا normalement تفسر لنا هذايا ولا non، مش بشرطه. نصيحة تعطيها لواحد جديد يحب يدخل ال game؟ bon، حاجة من الحاجات اللي أنا معناها ديما نحكي فيهم مع أي artiste: تخدم على ال profil متاعك، اخدم على l'image متاعك، حاول انك تعمل كليب محترم، حاول انك تركز على الموزيكا اللي تعجب العباد، حاجة تاتيري العباد. ما تغنيش على المخدرات، ما تغنيش على الإجرام، على خاطر هذاك بينك وبين روحك. راي العباد ما تحبش تسمع الحاجات هذيك وما تحبش تتبنى الحاجات هذيك، وال public نتاع الراب راهو صغير. يعني حاول انك تخرج من ال public هذاك، خاطر فما عباد تسمع راب صحيح في ال grand public، اما اذا كان باش تتعمق برشا مع ال ego trip راه باش يسمعك كان public صغير على الاخر. donc حاول انك تعمل حاجة جديده، كون créatif، اسمع موزيكا من برا، حط vibe وات كاو. احسن featuring صار في الراب التونسي؟ سؤال صعيب هذا. احسن featuring صار في الراب، نحكيو راب، فما feat ات، ما موش feat واحد. فما مثلا نحكيو علي الكاسترو، feat ات كاسحة على الاخر على الاخر على الاخر، كان نرجعوا 2016 2015. فما كلاي وبلينغوس كيف كيف، خمسة دراج ودرجين، non، درجين ظهر لي، درجين وربع ساعة، درجين وربع ساعة، زوز track ات عالميين على الاخر. تسمع ال track من اوله لاخره من غير ما تقص، كي درجين كي ربع ساعة. فما زاد featuring كاسحة على الاخر، جمع نوردو وجمع شو اسمه الكاتيبون. فما كيف كيف featuring نوردو وبلينغوس. هذوما feat ات بالرسمي ضاربين. معناها فما featuring زاد يايي سنفرا وعليه. عشنا période feat ات كاسحين، اللي توا ما فما حتى featuring، ما مانيش نراو في feat ات. هذاك علاش زاد كيف كيف الموزيكا خليني نقول تعبة في تونس، على خاطر حتى ال feat ات ماهيش موجودة. شنو هي السبب اللي يخلي ما فماش des featurings بين rappeur ات التوانسه؟ تنجم تكون خلافات ما بين artiste وات ولا rappeur ات، ولا ينجم هذاك مثلا يحسبها يقول لك هذا راه يحب يطلع على ظهري، ولا توا الكوتا نتاعو طايحة ولا فهمتني. فما ديما حساسيات بين ال artiste وات يحسبوها، يحسبوا ال feat، يقول لك انا ذا باش يعمل معايا feat، انا راهو الدرجة نتاعي معناها اعلى من الدرجة نتاعو، باش نعمل معاه featuring هو باش ياخذ هكايا شوية vision. تنجم تكون هكاك. شو عنده جديد فرانكو في الايامات الجايه؟ والله سياسة، مواضيع اجتماعية، مواضيع ثقافية، كان فما شكون خويا، مواضيع إجرامية زادة، كاو هذيك هي. ميرسي فرانكو اللي جيت بحذانا و à la prochaine. عايشك عايشك.